أنا كطالب المفروض أعمل إيه؟ يعني المفروض سؤال بتسالني لأ، اجاوب ولا يعني انت أنا انت كطالب بقى هترد؟ ماشي. المفروض أعمل إيه؟ ايوه. طيب، أول حاجة أنا محتاج من كل طالب أو خريج في المرحلة العمرية دي، إن هو يفهم كويس جدًا حاجة اسمها رحلة التعلُّم. اوكي. رحلة التعلُّم. امم. رحلة التعلُّم دي بتتكوّن من 3 حاجات. عظيم. أول جزء هو الجزء النظري، اوكي. والحقيقة إن الجزء النظري ده في رحلة التعلُّم لا يمثّل أكتر من 10% بس. يعني أنت بتخش وتدرس بتفق معاك، وتتعلّم، بتفق معاك لا 10% يمثّل أكتر من ومجاملينه كمان 10%. في النسبة كمان. صحيح. بيخش على المرحلة التانية وهي مرحلة التطبيق العملي، امم. الجزء النظري. امم. وهنا بقى بتيجي المشكلة، لإن أنت لمّا تتحوّل من الجزء النظري للجزء العملي، فأنت هتبتدي تطبّق، فتبتدي تتعلّم الحاجة بنسبة توصل بعد كده ل30%، فأنت اتعلّمت بنسبة 40%. طب انا هسأل سؤال ليا انا دلوقتي قبل الطلبة بقى. احنا بنتكلم على الجزء النظري النهاردة هو 10% من 100%. اخش بقى للتطبيق. انا كده حصلت او توصلت ل30%. الجزء التطبيق ده مش 30% لوحده. 20% جزء تطبيقي و10% وبعدين 10%، نظري قبل 10%، فأنا كده 30%. اتعلّمت اوكي. بنسبة 30%. تمام. طيب ال70% من التعلُّم ده راح فين؟ ايوه. هو الexperience أو الخبرة. وهنا بتيجي بقى المُعضلة الكبرى. طب أنا لسه متخرّج، إزاي يبقى عندي experience؟